Last time we stopped at the sex of the flower. احنا قلنا ان في عندنا نوعين two types of flowers. يا اما تبقى male flower او female. الميل فيها الجزئين دول. التو ميل بارتس اللي هم filament and anther ودول بنسميهم stamen. يبقى ايه؟ stamen. دي كده يوني سيكشوال فلاور، يعني فيها حاجه واحده بس، يعني الميل يا الفيميل. اوكي؟ سو الميل فلاور contain only male reproductive organs اللي هو الاندروسيوم اللي هو filament and anther. تمام كده؟ طب تعالوا للفيميل. contain only female اللي هم ايه؟ ovary, style, stigma. دول الكاربل اللي هم الفيميل بارت. يبقى الستامن الميل بارت اللي هو anther and filament، والفيميل فلاور اللي هي ovary, style and stigma. الاكزامبلز هنا الميز والميز والبالم نفس الكلام. كل دول ميز، وميز فيها ميل لوحده والفيميل لوحده. البالم ميل لوحده وفيميل لوحده. دول عندهم اندروسيوم لوحده وعندهم جاينوسيوم لوحده. طيب في نوع تاني من السكس اوف ذا فلاور اسمه ايه؟ هيرمافرودايت، وانا بفضل ان انا كلمه هيرمافرودايت دي عن كلمه بايسكشوال. المفروض ده فيه الاثنين مع بعض. عشان اجيب لكم صوره واضحه قوي. شايفين يا جماعه الجزء الاخضر the green part is the female part، والوايت هنا هو الفيلمنت and الانثر. اوكي؟ الاكزامبل الوول فلاور، توليب and بيتونيا. بيتونيا والتوليب دول الازهار بتاعتها عباره عن هيرمافرودايت او بايسكشوال، فيها الميل بارت organs reproductive organs والفيميل reproductive organs at the same flower. تمام؟ طيب السؤال الشهير قوي give reason petals of corolla colorful and scentedly to attract the insect. ايه الادريسيوم main part because it contains the pollen anther which produce pollen grains. البالم flower unisexual لانها بتبقى يا اما فيها الميل reproductive organs or female reproductive organs. ده الانسر of these questions. الكالكس الجزء الاول first word it protects all the inside parts especially before blooming. الكرولا color and scented to attract insect. كل دي الفانكشنز بتاعتها. تمام؟ طيب الريبرودكشن بقى بيحصل ازاي؟ يا اما يكون sexual reproduction يا اما asexual reproduction. ماشي كده ولا لا؟ طب السكشوال ريبرودكشن بيتم عن طريق البولينيشن والفيرتلايزيشن. يبقى تو ستيبس بيحصل فيهم. البروسيس الاولانيه اسمها pollination. يعني ايه pollination؟ transfer of pollen grains from anther of the flower to the stigma of another flower. يعني انا يا جماعه باختصار لو انا عندي anther كده، ادي يا جماعه الانثر كده، وعندي الناحيه الثانيه ده الفيميل بارت. الجزء اللي فوق ده هو الاستجما. ده لما بيفتح كده بيعمل رابتشر بتطلع منه pollen grains. Transfer of pollen grains from the anther الميل part to the stigma للفيميل part دي اسمها pollination. دي اسمها ايه؟ pollination. الجزء ده مهم جدا عشان هنحتاجه في ميدل 3. اسمه pollination. تمام كده ولا لا؟ طيب هنيجي بقى للبولينيشن بيتم ازاي؟ ودي نقطة مهمة جدا. التايبس اوف pollination يا اما يبقى self pollination يا اما mixed or cross pollination. ايه الفرق ما بين الاثنين؟ السيلف pollination هندرسه لوحده، والميكسد ممكن يحصل باي ويند باي انسكت اور ارتفيشال انا اللي اعمله كبني ادم يعمله بنفسه. سو السيلف pollination بصوا يا جماعه هنا بقى ركزوا معايا. transfer of pollen grains from anther of the flower to the stigma of the same flower. هي اساسا بايسكشوال، ففيها الميل بارت وفيها الفيميل بارت، وبالتالي لو انا اتنقل من الميل بارت للفيميل بارت in the same flower يا جماعه ده اسمه ايه؟ ده اسمه self pollination. او كمان or another flower in the same plant or another flower but in the same plant. انا ما خرجتش على الشجره بتاعتي، ما رحتش للشجره اللي جنبها او للبلانت اللي جنبي. يبقى هنا self pollination from pollination, the pollen grains transfer from anther to the stigma of the same flower or another flower but in the same plant. طبعا الميكس كده في الحاله دي بتبقى ايه؟ pollen grains transfer from flower anther of the flower to the stigma of another plant, another flower in another plant. لكن خلي بالنا من الكلمه الاخرانيه of the same kind لو سمحت. يعني ما ينفعش يبقى مثلا برتقال وبطيخ، ما ينفعش.
لازم يكونوا الاثنين نفسه of the same kind، لكن الفرق ان ده from the anther of the flower to the stigma of another flower in another flower، ده كده cross. طب reason ليه بيحصل كده؟ الانثر والستيجما matured in the same time، هنا ممكن طالما الاثنين grow at the same time يقدر يعمل pollination، لكن هنا not mature at the same time، يبقى اول ما البولين جريس تتكون بنستنى لغايه الستيجما ما تتكون او العكس، يبقى عشان كده بيستنى لغايه لما يحصل وبعدين يحصل له cross pollination. طيب pearly plant and flax plant دي الاكزامبلز، وهنا maize and sunflower plant زي ما قدام حضراتكم كده موجوده. دي self pollination، دي معناها انها ممكن تعمل pollination من نفسها او دي another plant. طيب تعالوا نشوف بقى هنا البولينيشن by wind، هنا بقى مش cross، ده cross pollination طبعا by wind، بتتنقل from anther of the flower to the stigma of another flower. الكلام ده بيحصل by wind. The wind carries this carries this pollen. هنا بقى في شروط، مش اي بلانت ممكن نعمل له pollination by wind. Number one, anther are hanged to be easily opened by air، يعني معلقه كده بسهوله جدا، اي شويه هواء ممكن يفتحوا الانثر دي ويطلعوا منها البولين جرينز. يبقى شرط انها ما تكونش الفيلامنت والانثر مستخبيه جوه زي ما حضراتكم شايفين. بصوا يا جماعه هنا اهي، بص اهي معلقه كده وطالعه لبره كده شويه، تقوم اي ويند معديه even حتى لو كانت مش very strong يعني medium او moderate، فبتعمل لها rapture this answer and take the pollen grains. طيب الثانيه الاستجما feathery like and sticky. ليه؟ لان لو هي ماشيه في الهواء البولين جرينز يبقى الاستجما الفيميل بارت يستحسن يكون ستيكي عشان تلزق فيه اي حاجه من اللي طايره في الهواء ده، مش لازم تقف عليه، لانها لو هو ما هياش ستيكي هتقف وتطير تاني يبقى انا ما عملتش حاجه. انما وانس انها حصل لها stick to the stigma it cannot move again with the wind. خلاص كده؟ طيب الشرط الثالث they produce huge number of pollen grains. ليه؟ لان طبعا وهي بتطير جزء كبير منها جدا ممكن يقع، يبقى we lost a lot of them. يبقى لو هم مش huge number يا جماعه يبقى الموضوع مش هيبقى سهل، هيقعوا بمنتهى السهوله، فلازم يكونوا اعداد كبيره جدا carried by wind عشان اي واحد منهم يوصل للستيجما. اخر حاجه البولين جريز light and in weight and dry. ليه light in weight؟ طبعا لازم يكونوا خفاف. they are going to be carried by wind، يبقى لازم يكونوا خفاف. لو هي ثقيله الويند مش هتقدر تشيلها، وبالتالي برضه البولين جرينز هنا لازم تكون لايت ويت اند دراي. دراي ليه مش دراي؟ لانها لو وات برضه هتبقى ثقيله. طيب تاني حاجه pollination by insect. احنا قلنا من ضمن الحاجات بتاعت البيتلز اللي هي في الكورولا انها colored and scented. وليه colored and scented؟ colored and scented to attract the bee. طيب دلوقتي احنا البي هي اللي is going to او الانسكت هي اللي is going to transfer the pollen grains. يبقى البيتلز colored وسنتل to attract the insect. feed on its nectar عشان تاخد من الرحيق بتاعها. طب البولين جرينز هنا هي اللي ستيكي بقى مش الاستجما. هنا البولين جرينز نفسها ستيكي. ليه؟ ماشي كده؟ ليه؟ to adhere or to stick on the insect body. لو هي ستيكي هتلزق في الانسكت بادي يوم اللي تتنقل من بلانت او من فلاور تو انذر فلاور. تمام؟ يبقى هنا لازم تكون هي البولين جرينز نفسها الستيكي. طيب ثالث حاجه artificial pollination. كلمه artificial يا جماعه يعني carried by man. يعني ايه بقى؟ شايفين البالم تري يا جماعه؟ البولين جرينز بتاعتها تقيله جدا والشجره عاليه جدا. So it cannot be pollinated by the other two ways. يعني أنا ما أقدرش الwind cannot carry this type أو this very heavy pollen grains، فطبعا هيبقى النقل صعب. طيب والانسكت ما تقدرش تطلع لغاية النخل من فوق بسهولة. حتى لو طلعت هنا البولين جرينز ما هيش sticky وبالتالي هتبقى النقل صعب. So it's going to be made by man. كويس كده؟ فبيطلع الراجل على الشجره وياخد البولين جرينز من الميل بارت
our male organ to transfer it to the female orbit or female organs in the second part of the palm trees. This would happen because of what? Because the pollen grains cannot be carried by the insect, or the pollen grains cannot be carried by wind. So this happened to ensure that the pollination across as the pollination is different to occur by air or by insect. تعالوا للسكند بارت بقى، عملية الفيرتلايزيشن. خلاص احنا عملنا pollination. بيحصل fertilization ازاي عشان تكون الفروت؟ Process of fusion of the nucleus male part of pollen grains with the nucleus of the female part الاوفم. يبقى انا عندي هنا الميل بارت بيعمل لي ايه؟ بيعمل لي pollen grains، والفيميل بيعمل لي الاوفم. الفيوجن of both of them بيديني حاجه اسمها الزايجوت. الزايجوت ده لما يكبر ويحصل له جرو او جروث هو ده اللي هيديني الفروت. تمام؟ بيحصل ازاي الكلام ده؟ بصوا يا جماعه. After pollination, pollen secrete او حصل pollination والبولين جرينز وقعت هنا على الاستجما. pollen secrete sugary solution. بتبتدي البولين جرينز كده تطلع sugary solution. طب البولين جرينز دي الشوجر سوليوشن دي هتعمل حاجه اسمها pollen tube. تفتح كده تيوب inside the ovary اهو inside the ovary. تمام؟ البولين تيوب دي ينزل فيها 2 male nuclei. 2 male nuclei يعني كاني خدت جزئين من الميل نيوكليس، اثنين كمان مش واحده. ماشي؟ 2 male nuclei يفضلوا يمشوا extend through the style لغايه لما يعملوا ايه؟ reach the ovum. الاوفم تحت اللي هي الاوفا بتاعتي هنا بتطلع من المايكروبايل اوبننج، الحته دي اسمها مايكروبايل اوبننج، بتطلع لهم يحصل لهم ايه؟ فيوجن او فيرتلايزيشن بقى. يكونوا لي حاجه الاثنين اسمها زايجوت. الزايجوت ده هو اللي بيكبر يكبر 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 لغايه لما يكون لي ايه؟ الامبريو او بدايه الجنين. الجنين بتاعي هنا يا جماعه هو اللي بيحصل له ديفلوبمنت ويتكون منه الفروت. يبقى الفروت الثمره اللي حضرتك بتاكلها سواء كانت بيتش ولا كانت اورنج ولا كانت دي عباره عن ايه؟ coming from this type of fertilization process. ايه اللي بيحصل؟ pollen grains forming pollen tubes by sugary solution وبعدين يعمل لي 2 main nuclei. They reach the ovum and make the fertilization or the fusion with the ovum. They produce zygote. Zygote ده first cell من fertilization. دي أول cell. يحصل لها division بعد كده تكون الامبريو. الامبريو ده بعد كده modified to form the fruit. طب بعد الفيرتلايزيشن الwall of the ovule الwall بتاعت الاوفا become the seed. دي seed من جوه. والاوفيول نفسها develop become هنا seed coat. انا اسف. الوول بتعمل seed coat من بره. طب والاوفيول نفسها البويضه نفسها become the seed. يبقى ده الايه؟ الانر بارت. يبقى السيد بيطلع منها حاجتين. seed coat بتبقى من بره covering للبذره كده وبعد كده البذره من جوه اهي. دي seed. تمام؟ يبقى ايه اللي بيحصل after fertilization؟ wall and ovule become seed coat وبعدين الاوفيول بتبقى seed. طب الاوفري نفسه بقى المبيض نفسه develop to become ايه؟ ده outer part of the fruit and develop الاوفري developed of the fruit. يعني الفروت بتاعتنا اللي احنا بناكلها دي عباره عن اوفري او المبيض بتاع الفلاور او الفيميل اورجنز. تمام كده؟ يبقى هنا الاوفري gives the fruit with one ovule contain one seed. لو عملت fertilization مع one ovule تعمل لي one seed. زي الايه؟ olives والبيتشز كلها فيها one seed. لكن لو عملت مع many ovules طبعا يطلع الايه؟ الفروت زي كده الايه؟ عارفين الفول الاخضر او البسله بنلاقي الثمره جواها كذا فوله. ليه؟ لان حصل هنا fertilization مع many ovules مش اوفيول واحد. عشان كده بتطلع لي many seeds.
ده كده باختصار البولينيشن والفيرتلايزيشن. طيب complete the following. لو احنا عندنا there are two types of reproduction. احنا قلنا reproduction يا اما sexual يا اما asexual. طب after fertilization the ovary grow forming a and the fruit will ovule converts into the seed. Types of pollinations يا اما يبقى cross pollination او self pollinations. After pollination pollen trees form a pollen tube containing two male nuclei. ده الحاجات اللي احنا لسه كنا بنتكلم دلوقتي فيها. choose لو حبينا نختار الزيجوت undergoes assisted division to form embryo. طبعا هنا الاجابه على طول. طيب flowers pollinated by air characterized by all of the following. كلهم by air. لازم يبقى فيها hanged anther قلنا ماشي. feather like stigma ماشي. scented ولا light pollen breeze. طبعا scented هنا مش لازمين. ليه؟ لأن دي باي ويند، السنتد دي في إيه؟ في اللي باي أنسر. Sexual reproduction takes place via إيه؟ Sexual reproduction. هل seed, vegetative, flowers and fruits. طبعا vegetative flowers دي by seeds لأن دي sexual reproduction. الseeds asexual ممكن يحصل vegetative fruits لكن الفلاورز هي الوحيدة اللي بتعمل السexual reproduction. الفلاورز هي اللي بتعمل السكشوال ريبرودكشن لان فيها الاندروسيوم والجينوسيوم. The innermost floral wall اخر حاجه كانت جوه كان اسمها ايه؟ احنا قلنا اللي بره كالكس بعدين كرولا بعدين اندروسيوم وبعدين اخر حاجه هي الجينوسيوم او الفوبيل بارت. تمام؟ ان شاء الله next time هنتكلم على السكشوال ريبرودكشن باذن الله ويبقى هنبتدي في السكند بارت اوف ذيس ليسون. برضه دي اجزاء مهمه جدا ولازمه جدا ان شاء الله يا جماعه في النكست يير. فحتى اللي ما شافش اللي ما حضرش السيشن النهارده معانا ممكن ببساطه يشوف الفيديو عشان يعرف الحاجات دي لو سمحتوا. نظرا للصوت بتاعكم انا مش سامعه فاشوفكم ان شاء الله المره الجايه على خير. يعني عيد فطر سعيد عليكم. Thank you and goodbye. See you. Bye bye.